السلام عليكم شباب أولى ثانوي، أهلا بيكم. برنامج جيوجبرا عايزين نتعلم إزاي نمثل بيانين الدوال المثلثية أو الدوال عموما، الدوال التربيعية أو دالة خطية، ونعرف منها مجموعة الحل ونبحث إشارة الدالة بسهولة على البرنامج. يلا بينا. مبدئيا ده البرنامج اسمه جيوجبرا. ده البرنامج ممكن تسطبه عادي أو تنزله على الموبايل أو على التابلت، مفيش مشكلة. لكن لما هتنزله هتلاقيه الاسم بتاعه او الظاهر عندك ده الشكل بتاعه، هتلاقيه مكتوب عليه جرافيك كالكوليتور. ندخل على البرنامج. في نقطة مهمة هنعملها اول ما نفتح البرنامج، وان انا همسح البيانات اللي موجودة، اي بيانات عندي او اي بيانات انا كنت مدخلها عشان ما تعمليش خطأ في الناتج وابقى مطمن وانا بحل. هدوس على الثلاث خطوط اللي فوق دول، وهدوس على كلير اول، وادوس على ديسكارد. يبقى انا كده مسحت ايه؟ مسحت كل البيانات القديمة او اي بيانات انا كنت مدخلها، وابدأ بقى من جديد. انا عايز ارسم مثلا دالة زي دالة مثلا جيب الزاوية، نقول مثلا دالة اسمها 2 جا سيتا. فاقول له ايه؟ يبقى 2، وبعدين هنا الجا هجيبها منين؟ شايفين هنا اف اوف اكس دي؟ هدوس هنا الاقي فيها ايه؟ الدوال المثلثية. هدوس على الساين وبعدين هرجع تاني هدوس على اكس. يبقى انا كده ايه؟ ده كده الدالة 2 جا سيتا. ده الشكل بتاع على البرنامج. مجرد ما كتبت الدالة لاحظنا ايه؟ ان الدالة اترسمت تلقائيا. يبقى وفرت عليا وقت في الايه؟ في ان انا اشوف لو عايز ابحث مثلا المدى، عايز ابحث القيمة العظمى الصغرى، عايز اشوف اتأكد من الحل بتاعي صح ولا لا. هنا ملاحظين ان الدالة عندي ظاهر القيمة الصغرى اهو -2، وفوق القيمة العظمى ممكن المدى برضو اعرفه من -2 ل2. طبعا عارفين ان المجال بتاع دالة الجيب او جيب التمام عموما بيكون المدى بتاعها، بيكون المجال بتاعها ايه؟ مجالها ح، او من سالب ما لا نهاية الى ما لا نهاية. ده بالنسبة للدالة الايه؟ دالة جيب الزاوية. وطبعا عارفين ان هي بتمر بنقطة الاصل. يبقى انا كده رسمت الدالة عموما بكل سهولة. طيب انا عايز مثلا ارسم معاها تاني دالة جيب التمام. نقول مثلا دالة اسمها 3 جتا سيتا. فهقول هنا ايه؟ هقول له هنا 3 وبعدين جتا وبعدين ارجع تاني اكس. طيب هو رسم لي هنا الدالة التانية، انا ممكن اعمل اخفاء عن طريق ان انا اضغط على النقطة دي كده. عملت اخفاء للدالة الاولى، وممكن اظهرها تاني. تمام. وممكن امسحها خالص، يعني ممكن البرنامج يسمح لنا نرسم كذا دالة مع بعض. يبقى انا هنا كده لو ضغطت على النقطة انا كده حذفتها. يبقى ده دالة الايه؟ دي دالة جيب التمام. لو ملاحظين ان دايما دالة الجيب بتمر بنقطة الاصل، لكن دالة جيب التمام مش بتمر بنقطة الاصل. وممكن برضو نجيب منها القيمة العظمى والصغرى زي ما احنا عارفين. طيب لو انا عايز ارسم بقى دالة تربيعية او ابحث اشارتها هعمل ايه؟ هندوس هنا اهو كلير اول، وهبدأ مثلا ادخل دالة تربيعية وليكن اسمها س تربيع زائد 2 س ناقص 3. انا عايز اشوف الدالة دي، عايز ارسمها وعايز ابحث الاشارة بتاعتها. يبقى اقول له س تربيع يعني اكس، بعدين ايه؟ تربيع، وبعدين هقول له زائد، هقول له هنا كده زائد 2 اكس ناقص 3. الدالة كده اترسمت لي. انا هنا كده اقدر اتاكد من الحل بتاعي لو انا بحل. طبعا هنا معامل السين تربيع او الاكس تربيع بكام؟ بواحد، اللي هو موجب يعني. طالما هنا موجب يبقى اذا الدالة زي ما احنا عارفين اللي على اليمين واللي على اليسار هيكون ايه؟ اشارتها موجبة. ولكن الفترة اللي هي في النص اللي هي ما بين -3 والواحد دي الفترة السالبة. تمام. بس يبقى بمنتهى السهولة انا اقدر ارسم الدالة واعرف الاشارة بتاعتها بمجرد ما انا كتبت الدالة نفسها بتظهر لي الايه؟ الحاجات اللي احنا شايفينها دي. اتمنى نكون استفدنا. نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.